أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شاباش. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله ما شاء الله. والضحى والليل إذا سجى. شاباش. ما ودعك ربك وما قلى. الله الله. وللآخرة خير لك من الأولى. شاباش. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانه وتعالى. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. الله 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 ما شاء الله ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. الله الله ما شاء الله. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. شاباش شاباش ما شاء الله.